و Runway tout de suite مع وفاء يوسفية. تسمعوا Runway مع وفاء يوسف. Alors اليوم وفاء جابت لنا les créations نتاعها. كلنا الحقيقة متحمسين برشا برشا باش نشوفوا الانامل الذهبية اللي الوفاء يوسفي شنو محضرت لنا بالنسبة اليوم. مرحبا مرة اخرى وفاء. عسلامة، ça va؟ Très bien. Donc باش نحكيو على collection شخت عليها برشا هذايا. Très bien. اش معناها نقولوا شخت عليها؟ معناها عملتها بروح، بنفس طويل، قعدت عرفت نعمل création. Plutôt كي نحب نعمل création نحل تليفوني، لا جوجل لا Pinterest لا حتى شيء، يعني focus total. نقعد مع روحي ونقول شو نحب. عملت collection هذيا استوحيتها من les vestes نتاع الرجال اللي هي oversize على الاخر، اللي طلعت في التسعينات. كنا نتفرجوا توا على مسلسل خطاب على الباب باش نلقاو الشميز القتيفه والقتيفه العريضة ذيك الخشينه، استوحيت منها شويه. Donc نشوفوا هكايا في التصويره باش نلقاو شميز القماش oversize. قماش انا حسيته يشبه شوي كانه مش قماش كبوته. هو اللي اما القتيفه الخشينه نتاع الرجال. القتيفه خشينه. هي spécialement خيطوها في الرجال، ما خيطوش للنساء، mais انا حبيت نحطها في هكا féminin شويه. Donc خدمت ال chemise ال oversize، les manches tombantes avec les poches كبار برشا. الطول نتاع الشوميز ينجم تلبسها robe chemise ou bien انا عملت deux types، عملت تحتها jupe اذا نحب هكا نردها un peu classique مع bottines مع حكايه، donc تطلع حلوه. كيف كيف نجم نلبسها مع basket blanc، pull blanc، ou bien نلبسها مسكره complètement. Alors هنا اخترت couleur الوردي. الوردي ال rose، voilà exactement. Sinon السيف يعطينا هكا التصويره او ال couleur هكا ريتها معاها jupe. هذه معاها jupe. Jupe short ولا jupe؟ Jupe jupe. Jupe jupe، d'accord. Jupe basique فيها هكا fermeture في ال milieu و donc كاني قلت لك كيما تردها sport توا بال basket هكاكا محلوله، كيما نجم نلبسها مسكره. تولي حاجة posée classique. Voilà، وال collection هذيا تلبسها مرتين، معناش معناها تنجم تلبسها مع بعضها، تنجم تلبسها كل حاجة وحدها. وحدها. C'est le choix. Très bien. Alors هنا عندنا couleur هنا ال vert هذي، ال vert هذي ال cliente كي خذيتها تلبس فيها راجلها chemise. Ah bon. Tellement oversize. هي ريتها taille 36 8 mais تلبس حتى ال 44. D'accord. كي تجي واسعة. Oversize oversize. ايوه، عملت معاها شخت نفس ال collection. كيف كيف قتيفه. القتيفه نراو les poches ياسر كبار، ما نراوهمش في النساء في العاده، نراوهم ديما عند الرجال. Donc باش تعطيك un look هكا fashion برشا، ماهوش كلاسيك هكا ال chemise ال basique اللي نلبسوها في. Voilà، هنا اخترت ال couleur القرفي. اه القرفي. اي، حبيته هكا على خريفي شويه، donc ال collection تلبس خريف وشتاء. Les boutons وفاء في الوسط. Les boutons dorés. مش على لا لا لا، ماهيش croisés، les boutons dorés. اني قلت لك كيما نجمو نميوها هكا على كتاف وتولي balconée. هي تمشي زوز، هي تتلبس مسكره Col chemise. كلاسيك، يا dégagé ها وتبدا balconnée على كتاف. باهي balconnée. تعطيك زوز اطلالات. زوز اطلالات. ما قلنا jupe و short كيفاش نبدلوهم زاد كيف كيف، كيما نجمو نلبسوا تحتها top و short نتاعها، كيما نجمو نلبسوها هي وحدها، كيما شخت نحطوا شوميز اخرى ولا pull اخر وتتبدل الاطلاله complètement. معناها انا هذه نمشي نخدم بها الصباح بسبيدغي، العشية cuissardes و petit bague هكا مزيان وشعر lâché. كيما هكا قلنا نتاع خرجه صبحيه، basket تاع marche نتاع حكايه، donc من بعد تتبدل بال type نتاع ال col كيفاش تنجم انت تحطها معناها. Voilà. Très bien. Alors ال short ياسر. هذا short déjà ملبوس. قتيفه هذاك. قتيفه اي. حصر عليهم. والشورت عملناه un peu évasé، ماهوش droit ماشي هكا، يعطيك من البيت تقول est-ce que هو jupe، est-ce que هو خاطر حكينا قلنا. اي، انا بيجي قلت لك سالتك يعني est-ce que jupe ولا jupe short ولا short، voilà. Donc عملت فيهم ال double X plutôt منا ومنا. حلو برشا. Alors توا وفاء، خلينا نحكي على القماش، est-ce que القتيفه يتلبس خريف ولا يتلبس يعني في الشتاء وخريف ومعناها؟ لا، هي ما تلبسش في الصيف، شتويه شتوية à la base. القتيفه كانت المرحيه نقولوا هكا نتاع نساء شويه، فهمت؟ خاطر خفيفة ربخه. القتيفه هذيا l'ancien modèle. القتيفه القديمة اللي رجعت سنة توا، المسبعه الخشينه، voilà، الرقمه نتاعها تلقاها خشينه برشا. donc هذه كنا نخدموها ديما في حمزه، كان تراجع شنو في الرجال اكثر. في السراول. في السراول، السراول. كان عندي انا وانا في السراول يخدموها، في السراول. في المكتب قبل ذكرها. حتى في اللبسه العربي زاد، الرجال الكبار زاد يخدموا بهم البلايز. البلوزه. البلوزه، اي. انا الجمعة الجاية باش نجيب حاجة بالحق. مزيانه راهي فاست البلوزه، راهي مزيانه على البلوزة نتاع الرجال. بالكونيت. donc القماش، راني قلت لك اختيار القماشات plutôt اختياراتي. حبيت voilà، شنو اللي علاش وقع الاختيار على حاجة نتاع نساء وحاجه نتاع رجال. انا في خدمتي مع ما نحبش هذيا نسائية وهذيا رجاليه، نحب نعمل لك ال mélange اللي تلبس هي وراجلها كيف وصغارها وكل شيء، donc حلو برشا الحقيقه، création مزيانه برشا برشا. alors les couleurs اللي نتصور اي couleur؟ تنجم. عملنا ثلاثة الوان، اللي هو ال cannelle واللي هو ال vert d'eau وال rose. ال vert وال rose اللي قلنا عليهم ما اللي فات، اللي باش نلقاهم برشا في الشتاء. في الشتاء. و déjà هنا نشوفوا معناها. effectivement، و déjà طالعين مازالوا tendance. alors création حلو برشا برشا، هكا تاخذوا فكرة bien sûr على création وفاء اليوسفي، انامل من ذهب. الحقيقة يعطيك الصحة ومشكوره جدا هكا اللي اخترت انه تحكي لنا على ال collection نتاعك انت، ومازلنا bien sûr باش نحكيو على les collections by وفاء يوسفي اكيد في ال runway. تسمعوا runway مع وفاء يوسف.